فعلا حاجه حلوه جدا وريحه جميله جدا وبجد هتعجبكم. طب احنا قلنا ان هي هتاخد ايه الوصفه، هتاخد نص سوا. بعد كده هنشغل الفرن او الشوايه ونكمل نص السوا التاني في الفرن او الشوايه، وبعد كده في الاخر هنشوف النتيجه بتاعتنا في الاخر طالعه عامله ازاي. والريحه يا جماعه ريحتها حلوه قوي قوي قوي. وهندخل الفرن يا جماعه ونشوف بعد كده هتبقى عامله ازاي. كده حبايبنا انا طلعت صينيه الفراخ من تحت الشوايه، اديتنا لون الشوي الحلو دوت، وكمان الصوص بتاعنا اللي انا عملته زي ما قلنا. بصي بيبقى تقيل وحلو جدا، بتحطيه مع رز او بتاكليه بعيش. بجد حاجه هتعجبك، ويا رب كل وصفاتنا تعجبكم وبالهنا والشفا عليكم.